السلام عليكم الشيرات، كي راكم؟ توحشتكم بزاف. ان شاء الله تكونوا ملاح، صحتكم مليحة. كيف راكم تشوفوا في الفيديو، وصفه اليوم غادي ندير لكم كراته مشمخ كيما يحبه الخاطر، ساهل ماهل وبنين، غادي يهني كي تبحلك شو باغي ديري العشاء ولا الغدا. كملوا الفيديو للاخير، واذا عجبتكم الوصفة ما تنسوش ديروا لي j'aime وتبارطاجوها مع احبابكم وديروا اشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. ها وين حباباتي المقادير اللي نحتاجوهم في الكراته تاعنا. نسحقوا نص صدر تاع دجاج، نسحقوا حبه بصله وثوم، ونستحقوا كذلك البطاطا. البطاطا على حساب افراد العائلة. انا هنايا غسلت البطاطا، غادي نقطعها ونجرها ونقطعها عفوا غادي نجرها هنايا ونقطعها مكعبات، والصدر تاعي غادي نقطعه مرسويات. ها هي شيرة البطاطا من بعد ما نجرتها. كما قلت لكم، هاد الكراته تجي بنينه غير من هاد المكونات. غادي تشوفوا واحد البنه شيرات ما شاء الله. غادي نقطع معاكم البطاطا مكعبات ونكمل الوصفة تاعي. كما قلت لكم هاد الوصفة قد ما المكونات تاعها بسيطة قد ما تجي بنه، قمة في البنه كما وريت لكم. انا هنايا نقطع هاد البطاطا كاع مكعبات. كاين اللي يبغي يديرها دواوير، انا نبغي نديرها مكعبات. نكمل معاكم ونوري لكم. هاي البطاطا تاعي من بعد ما قطعتها مكعبات. نتوما تحكموا في الحجم، تبغوها صغيرة مكعبات صغار، تبغوهم كبار، تبغوهم متوسطين كما انها قطعتهم متوسطين. غادي دروك ندير الزيت تاعي يحمى ونولي لكم. حباباتي من بعد ما درت البطاطا تاعنا تنقله، غادي في نفس المقله نقطع حنايا البصله مكعبات ثاني، مكعبات صغار، ونقليهم في نفس المقله. كما قلت لكم الشيرات في نفس المقله اللي قليت فيها البطاطا خليت فيها قد قيس زوج مغارف تاع الزيت كما راكم تشوفوا. ندبلوا هذه كاع البصله، كي تدبل معنا البصله نزيد الدجاج تاعنا. هاو شيرة البصل تاعي من بعد ما تكرمل غادي نزيد نضيف له هذاك الدجاج اللي قطعته مكعبات. ها هو كيما راكم تشوفوا، قد ما ينتقلى شوية نزيده التوابل. ها وين خواتاتي الدجاج من بعد ما قليته شوية غادي نزيد التوابل. غادي نزيد كما راكم تشوفوا الملح، غادي نزيد توابل الدجاج، غادي نزيد الكركم، غادي نزيد شوية نتاع الفلفل الحار، وغادي نزيد سنينه تاع الثوم. انا نبغي الثوم كما تعرفوا، نبغي الثوم في الدجاج. غادي نقلي كلش مع بعض. ها هو الدجاج تاعي من بعد ما طاب. غادي في نفس المقله كما قلت لكم، في نفس المقله غادي ندير صوص البيشاميل باش يتنكه معنا بالهاد التوابل اللي قعدت هنايا في المقله. غادي ندير هنايا مغرف. Margarine Sol. وقد ما ديروا شيرات المارغرين ديروا الفرينة. هنايا درت مغرف، غادي ندير مغرف فرينه. اذا درتو زوج مغارف مارغريت ديروا زوج مغارف فرينه. من موراها غادي نضيف كاس حليب. وغادي نضيف الكأس الثاني. وباش شيرات ننكه البيشاميل تاعنا باغي نزيد زوج حبات فرماج مثلثات. الفرماج اختياري، تبغوا ديروا فرماج السائل هذاك تاع القوطي كما تحبوا، اللي عندكم اللي متوفر لكم في المنزل. وغادي الشيره الثاني نضيف كمية من الجبن المبشور كما راكم تشوفوا. قلت لكم الجبن اختياري، اللي عندكم في الدار، اللي متواجد عندكم في الدار ديروه. غادي نذوق هنايا الشيرات ونشوف لا خاصة الملح. راكم عارفين الاجبان مالحة، ما بغيتش نزيد. هنايا ذقت وحسيت خاصة شوية ملح، غادي نزيد شوية ملح ونزيد شوية حرور كحل. صاي هنايا البيشاميل تاعنا راهي واجدة، غادي كلش نخلطه مع بعض ونوريكم. كما قلت لكم غادي نضيف البيشاميل على الخلطة تاعنا. كنت تشوفوا الريحة الشيرات ما شاء الله. كما قلت لكم غادي نخلط كلش مع بعض ونديره في ال plat تاعنا وندخله في ال four. انا déjà ال four تاعي راه يسخن. شوفوا ما شاء الله راه معلق. الكراطه تاعنا ما غاديش تطول بزاف في ال four، راكم عارفين كلشي راه طايب، غير قد ما يذوب لنا هذاك الفرماج. ها هو ال plat تاعي، غادي ندخله في ال four قد ما يتجمر من الفوقه ويحمر، ونوريها لكم في طبق التقديم ان شاء الله. ها هو شيرات الكراطه تاعنا من بعد ما خرجتها من ال four. شوفوا ما شاء الله هذيك التحميره ليها من الفوق، شوفوا ما شاء الله كي راه جاي. هنا الشيرات غادي نكتب معكم morceau، راهم متقلقين علي، راهم يقولوا لي متى تحطينا باش نفطروا. Malgré راه حامي، normalement نزيدو نخلوه شوية يبرد، بصح معليش بغيت نكتب نوري معاكم. شوفوا ما شاء الله هذيك التعليكه، شوفوا ما شاء الله، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. شوفوا ما شاء الله، اللي عجبتها الوصفة تخلي لي تعليق، ديروا لي j'aime، تبارطاجوها مع احبابكم، وما تنسوش اشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. شوفوا ما شاء الله شيرات يبان معسل، يبان شوفوا ما شاء الله مشمخ. مع وصفة جديدة إن شاء الله.